السلام على ام البنين الطاهرة. سمعك لمرأة بعلها هو أمير المؤمنين. أحسنت. شبلها هو قطيع الكفين. عليه السلام، عليهم السلام جميعا. دمعها عدد أيام السنين. حزنها عجيبا مع الحسين. اسمها هي أم البنين. أحسنت. بسر خير النساء عندك يجوز. نعم، بسر خير النساء عندك يجوز، ماكو اشكاله. حسن حيدر يقول خصال الزهرة بيك اختارك شلون؟ حيدر باختياره يعطش العقول. اختارك فاطمة على اسم ام الحسين، الفرق مو بنت محمد، بنت الفحول. الله. اختارك فاطمة على اسم ام الحسين، الفرق مو بنت محمد، بنت الفحول. أحسنت. شمس لازم تضوي ببيت ابو تراب. الله. شرقت قبلك الزهرة وانت بعدين. شمس الزهرة صعدت للسمة نور، وشمس وجهك فوق القاع تضوين. يا شمس القاع عباسك ضوى هلال قمر من زغره كان بعين الحسين. الله. ويم عباس. أحسنت. والعباس محتار باسمك بالوصف لو بالعناوين، بصفاتك بالنساء ما شاف الاسلام عدد ام الزكية وزهرة الدين. او عشت بنظر حيدر شمس العيال. الله. وبعد فاطمة الزهرة على النساوين، بطهر لسان حيدر انت سماك. أحسنت. بطهر لسان حيدر انت سماك اسم بس كان سيف على الشياطين. الله. معنى ام البنين يقصد ابو تراب، اسم ام الحوائج للمساكين. الله الله الله. الله عليك استاذ علي. معنى ام البنين يقصد ابو تراب، اسم ام الحوائج للمساكين. الشدة تصير ورده لو ذكرناك، ويبدل الحسرة اسمك بالرياحين. شقد قبرك بعيد، روحنا هنا لو وسط القلب لو بالشرايين. وعلى وجه شقد قبرك بعيد، بروحنا هنا لو وسط القلب لو بالشرايين. وعلى وجه الحوائج عون نقراك بعين اسلامنا وما شافتك عين. بظلام الشدة اسمك نور شفناه مثل قرص الشمس بخدود السنين. وركحتين اللي بشده يصلي يلقاك. فراج اسمك يمر على المساجين. الله. فراج اسمك يمر على المساجين. أحسنت. سلام. طيب الله انفاسك. الله يسلمك استاذ علي الطيب. سلام الله على ام البنين. سلام الله وعلى اولادها الشهداء. نعم. طبعا دائما احنا بالسفر بالهاي نقرا الفاتحة. هي لأم البنين. خصوصية. اي والله. الله خصف هذا سبحان الله. إيه دائما. خصوصية إلها. السلام على ام الوفا.